مرحبا يا جماعة، مرحبا يا مجدي ومرحبا يا أبوي. أنا بقالي فترة ما عم بسمع منكم لا أي إشي. بطلت أعرف أنتوا عم تفهموني، عم توصلكم إيميلاتي، قرأتوا كل إشي، بدكم كمان تفاسير مني من يوم 19/7 لهلأ، وإحنا اليوم صرنا اليوم ب15 أو 16/8. إيش اللي عم بيصير يا جماعة؟ كيف بقدر أساعدكم؟ اوكي، بقالي 1 month انتوا عم ياخد منكم الامور كتير بطيء. اذا ما بتقدروا تبعتوا فلوس كله مرة واحدة، يا اخي ابقوا مبعتينهم بالتقسيط. بس اتليست انه I have to move on على two things. يعني زي ما انا حكيت قبل هيك، لازم انه امشي على موضوعين، على موضوع وزني، ولازم انه امشي على موضوع الفيجن بتاعي. هلا انا ماشي على موضوع الوزن بتاعي. I'm gonna handle this since I created this. فانا بتحمل نتيجة الخطأ بتاعي. بس ما معقول اني اتحمل نتيجة خطأ غيري regarding my vision. I'm gonna solve the entire thing. انتوا عليكم الفلوس وانا علي المجهود. شو اللي صاير معاكم؟ انا ما بقدر اني افهم. اوكي، why is it taking so long؟ ليش بطيء كتير؟ يعني انا كل يوم عم بقعد ساعتين ثلاثة واني عم بطلع على السلالم. we have to move on fast. يعني انا في اشياء بقدر اني اتحكم فيها، في اشياء ما بقدر اني اقوم بتحكم فيها. فاذا انتم ماخدين الموضوع انه هو انه انا عم كذاب، ولا انا مش مقتنعين فيي، ولا زي ما لانه هذا اللي بيقول لي يا النبي دائما، انه دا يكونوا مفكرينك كذاب او مش مفكرينك اي باي اشي. اتذكر انه كل مشكلة طالما انتوا طنشتوا عليها، هيو بعد 10 سنين يبقى انا طنشت على مشكلة الويت، وهلا قمت ماخد جزائي. فما في فايدة. أي مشكلة إذا ما رح تعطيها مجهود وفلوس ما رح تنحل، حتضلها موجودة and it will keep nagging you. ما في أي شيء بدك إياه، ما لازم تفكر بشغلتي مجهود وفلوس. انا ما عم بسمع شيء منكم، ما عاد اعرف انتوا كيف عم بتفكروا، ما عاد اعرف انه اذا انتوا معي ولا لا، وليش عم ياخد كل هالوقت. وانت عارف انه time is very crucial for me especially when it comes to vision therapy. طب ما دامكم بدكم ياني اني اقوم مسرع، وانا من شهر 11، من يوم 5/11 السنة اللي فاتت، ليش لهلا ما عم شو اللي صاير عندكم؟ انا ما بعرف. يعني البرود هذا، يعني I am reaching 48 very very closely. طيب يعني I'm gonna be 48 بالصلاة على النبي يعني فإذا الواحد ما راح يشد حاله ما راح إنه يتحسن شيء. nothing is impossible. أوكي، بس إذا أنا بدي أمشي على نفس المعدل اللي أنتوا فيه، معناه إنه أكيد حتفلس الدولة definitely. ليش بطيئين كتير؟ يعني أنا ما قلت لك تكون سوبر فاست تاني يوم، بس بنفس الوقت ما تكون بطيء لهالدرجة. يعني أنا كنت عم بحكي مع بهافك بكشي، عم بقول له ليش 3 أسابيع عشان تكتب الليتر اوف ريكومنديشن؟ بقول لي فادي إنه اليوم في ب 24 ساعة. أيوة، بس أنا معطي لك 3 ويكس. ليش 3 ويكس عشان تكتب الليتر اوف ريكومنديشن؟ فهلا بطلت إني أقوم حاكي معاه، لأنه ما معقول إنه ما بيقدر يعطيني 20 minutes in 3 weeks just to send it. ويا ريته إنه لازم يروح عند البريد وانت على الكمبيوتر just fill it out and send. بس مش مطلوب منك لا تقوم دافع طوابع ولا انك تروح رايح عند بريد. انا ما عم بطلب منك شيء، كله بكبسات زراير. ما عم بطلب منك تعطي ساعتين، كلياته everything is done by computers. يعني it cannot get easier than that. يعني ما عاد في زي زمان تقف انه عم تصطف طابور عشان تدفع في فاتورة كهرباء او عشان تقوم دافع في فواتير التليفون زي لما كان مجدي يعمل من قبل 10 years. هذا كله اكيد انقرض باي ناو. كله بيندفع، كل الفواتير بتنعمل اونلاين، او قسط جامعة، او بحكي مع حسام كلياته بيندفع اونلاين. طب لكن ما عندكم حجة. what do you want more than that؟ معقول بتقدرش تعطي 20 minutes in 3 weeks؟ يعني انتوا كمان صرتوا توأم بهافك بكشي؟ شو اللي صاير عندكم؟ ما عاد اعرف.
شو صاير لكل الناس ما بعرفش. يعني منيح 10 days وكذا كذا. يعني انا ساعات بسأل نفسي اني بقول مرة بطلع على الفيسبوك وبتقول لي عن جمعة بعزيزة، وانه وانكم انتم متصورين مع عمي بأدهم. طب وينه هلا هذا؟ ويعني ولا كله تمثيل ولا what's going on بالضبط؟ يعني انتوا كيف بتفكروا كمجتمع؟ بستغرب، يعني بقعد بصفن بهاي الصور. طب وهلا انتوا بوضع كذا منيح، بتيجي بتقولي انه هذا كله نفاق اجتماعي. طب ما هو ان المنافقين في الدرك الاسفل من النار، مش هذا اللي بيقوله القرآن؟ طب ولكن ليش عم بتنافقوا؟ ولا هذا صار ضرورة من متطلبات العصر؟ يبقى أنا ما عندي نفاق. تعلمت بين الجيرمنز إنه إذا بدي أقول إشي لازم إنه يكون الشخص الثاني موجود قدامه، عاجبه ولا مش عاجبه، وقح يكون ماشي ماشي. at least I am an honest person. ما عندي موضوع النفاق هذا، ماشي. فأرجو إني أقوم سامع منكم شو صاير. بتقدروش تعملوا ولا أي إشي، بقوموا دافعين كل شهر 1000، بنهاية كل شهر ب$1000. That's the best. بس انا عم بعطي لك الفاكتس، لازم تشوف الصورة كلياتها وبعدين انه انت تحكم. بس ما بصير اني اقوم ضحكان عليك، لانه انا ضغطت على حالي كتير just to solve my skin problems. منيح. وهلا انا ضاغط على حالي كتير كمان just to lose weight. طب بس my vision انا طالب النظارة and I cannot pay for it. دفعوا معظم ثمن النظارة ال OW، ثمن معظمه قام دافعه، وبحكوا لي في $35 عليك وفي $250 هم بحيدفعوهم. طب they cannot help me more than that. اوكي، لانه هاي باي فوكال النظارة هم دفعوا $250 and I'm waiting for هذا، وانا ببطل معاي $35. خلصت كل فلوسي. شو اعمل؟ وين الغلط مني انا بقالي عم بحكي منذ from a very long time. انا اعطيتكم كل الحلول، بعرف شو اللي صاير عندكم. اوكي in 3 weeks بتقدرش تعطي 20 minutes. I don't know what to say. فبأرجو اني اقوم سامع منكم على السريع what is going on عشان انا اعرف راسي من اجري. اوكي يلا باي.